اخوان السلام عليكم، معكم شعيب. هذا الفيديو موجه خصيصا للناس اللي كتفكر انها دير كريدي من البنكه، وغنشوفوا شنو كيتسنى هاد الناس في حاله ما شي حد وقع له شي عجز وما قدش انه يخلص ديك الاقساط البنكيه. والمفاجاه الكبرى غنشوف شنو هما الارباح ديال البنكه من خلال هاد القروض اللي كتمنحهم للناس. اذا تبعوا الفيديو من الاول حتى التالي باش تفهموا مزيان، وما كرهناكمش تديروا اعجاب للقناه وتشاركوا في القناه باش توصلوا بالجديد ديالنا وشجعونا بشي تعليق. اول حاجه اجي ناخذ واحد الفكره عامه عن البنك. البنك اللي هو واحد المؤسسه خاصه ربحيه تجاريه بالدرجه الاولى، الشغل الشاغل ديالها والهدف الاول ديالها هو الربح. والبنكه كتجني الارباح ديالها من خلال الفائده اللي كتفرضها على القروض اللي كتعطي الاشخاص الذاتيين او المعنويين. الاشخاص الذاتيين بحالي انا ولا بحالك نتايا، الاشخاص المعنويين بحال الشركات، وكذلك من استثمار الاموال اللي كيحطوا عندها الاشخاص الذاتيين والمعنويين كذلك. دابا غنشوفوا انواع ديال القروض. بالنسبه لانواع ديال القروض كاين ثلاثه ديال الانواع. النوع الاول اللي هو قرض بدون ضمانات، النوع الثاني اللي هو قرض بضمانات منقوله، والنوع الثالث اللي هو قرض بضمانات عقاريه. النوع الاول اللي هو قرض بدون ضمانات يعني كريديت كونسوماسيون، سلف استهلاك. فاش واحد الشخص كيدير مثلا بغى يمول مثلا شي مشروع، كيبغي يدير واحد الكريدي ديال 6 مليون، كيمشي عند البنكه كتقبل له الدوسي ديالو، كدير مع الاجراءات ولكن بدون ضمانات، كتعطيه هذاك القرض ديال 6 سنين وكتفاهم معاه على المده اللي غيخلص فيها داك القرض، وكذلك على المبلغ الشهري اللي غيبقى يخلصو كل شهر. نفرضوا واحد الشخص دار واحد الكريدي ديال 6 مليون على مده 4 سنين. السيد دا كيخلص داز عامين خلص 3 مليون، من بعد ما قدش يبقى يخلص ديك الاقساط الشهريه ديالو. البنكه كترفع دعوى على هذا الشخص هذا، دعوى عاديه كاي شخص اخر، والمحكمه كتحكم لصالح البنك وكتحكم على الشخص انه يرد داك، كتعطيه واحد المده محدده باش يخلص داكشي اللي بقى له من الكريدي، ولكن كتعطيه واحد المده وجيزه باش يخلص داك الفلوس اللي بقات له دفعه واحده. يعني ديك 3 مليون اللي بقات له في الكريدي خصو يخلصها دفعه واحده ماشي بالتقسيط. مثال ثاني اللي هو قرض بضمانات منقوله، كمثال سياره او لا اثاث منزليه. نبقاو مع مثال ديال السياره. فاش واحد الشخص كيشري واحد السياره بالكريدي، اللي خصكم تعرفوا انه السياره كتبقى في الملك ديال البنكه، وانت راك بحال اللي غير كاريها من عندهم وكتخلص داك لي تريت من الشهر للشهر حتى كتكمل المده اللي اتفقتوا عليها ديال الكريدي، وكيعطيوك لا مان لوفي عاد كتسمى السياره ديالك 100%. دونك نبقاو مع هذا المثال. واحد الشخص اللي شرا واحد السياره ب 20 مليون على مده 5 سنين. نفرضوا انه هذا الشخص لمده 3 سنين خلص 15 مليون، بقات له عامين وبقات له فيها 5 مليون. هذا الشخص وقع له واحد العجز، يعني ما قدش يبقى يخلص داك لي طريط. فالبنكه هنا كتسترجع داك الملك المنقول اللي هو السياره وكتبيعوه في المزاد العلني، مع العلم انه اي حاجه تسيزات يعني وقع لها الحجز كتباع بنص الثمن، يعني كتباع رخيصه بزاف. المهم هاد البنكه نفترضوا انه بعت هاد السياره ب 10 مليون، فالبنكه كتاخذ الفلوس اللي بقى لها من الكريدي اللي هي 5 مليون وكترد 5 مليون للشخص المعني بالامر. يعني هاد الشخص شنو وقع له؟ يعني خسر 3 سنين من حياته، 3 سنين هو خدام على البنكه ومشات له 15 مليون هباء منثورا. واخر نوع اللي هو قرض بضمانات عقاريه بحال كريدي لوجمون، يعني سلف السكن. ناخذوا واحد المثال ديال واحد الشخص اللي خدا واحد السكن اقتصادي بواحد الثمن ديال 25 مليون وغيخلصوا ليه مده 20 عام. هذا الشخص بدا كيخلص لمده 15 عام وخلص فيها 15 مليون، دونك بقات له 5 سنين، وهاد 5 سنين بقات له فيها 10 مليون. هذا الشخص وقع له واحد العجز، يعني ما بقاش كيقد يخلص او لا ما بقاش عنده القدره باش يخلص داك الاقساط البنكيه. البنكه شنو كدير؟ البنكه كتبع واحد المسطره خاصه اللي كتسمى مسطره الانذار العقاريه، وهاد مسطره الانذار العقاريه كتخول او لا كتعطي للبنكه واحد الامتياز، وهذا الامتياز انه البنكه يعني كتكون عندها الصلاحيه الكامله في التنفيذ المباشر والحجز عن البنك والحجز عن المنزل وبيعه في المزاد العلني بدون حكم قضائي، يعني مباشره. ملي البنكه كتحجز على المنزل كتبيعو في المزاد العلني. دونك نفترضوا ان المنزل بعتو بواحد الثمن ديال 20 مليون، دونك كتاخذ داك 10 مليون اللي بقات في الكريدي ديالها و10 مليون كتعطيها للشخص المعني بالامر. دونك هنا السيد شنو كيضيع؟ فاش كيضيع في 15 عام ديال الخدمه، يعني 15 عام هو كذلك كيخدم على البنكه وضاف المنزل ديالو. دابا غنشوف شنو هي الارباح ديال البنكه من خلال القروض اللي كتعطيهم للناس. وكمثال غناخذ واحد المثال ديال كريدي لوجمون، يعني سلف السكن. غناخذ واحد الشخص اللي خدم مثلا واحد السكن اقتصادي بواحد الثمن ديال 25 مليون، ونسبه الفائده اللي غتربح مع البنكه اللي هي 4.86% من 25 مليون. مع العلم انه هذه نسبه الفائده اللي هي 4.86 على ما اظن هي اقل نسبه كاينه في السوق، وهذه النسبه كتغير من بنكه لبنكه، وهذه النسبه كتحكم فيها بزاف ديال العوامل. على نكملوا. قلنا هذا الشخص خدا واحد السكن الاقتصادي بواحد الثمن ديال 25 مليون، نسبه الفائده اللي هي 4.86 وعلى مده ديال 20 عام. دونك باش نحسبوا الارباح ديال البنكه في هذا القرض هذا
كناخذوا ثمن العقار اللي هو 25 مليون، كنضربوه في نسبه الفائده اللي هي 4.86%. يعني 25 مليون مضروبه في 4.86% مضروبه في المده ديال العقار اللي هي 20 عام، يعني مضروبه في 20. الخارج كيعطيك 24 مليون ونص تقريبا. يعني هذا الشخص هذا، يعني البنكه غتربح معاك تقريبا 25 مليون، عطاتك واحد كريدي ديال 25 مليون وغتربح معاك 25 مليون. يعني هذا الشخص هذا اللي خدا الثمن السكن الاقتصادي ب 25 مليون غيتقام عليه ب 50 مليون. لا يعقل واحد انه سكن اقتصادي تشريه ب 50 مليون، مع العلم انه داك السكن الاقتصادي واخا تكمل الكريدي ديالك الا بغيتي تبيعو مثلا غتبيعو ب2 مليون زايده ولا ناقصه وصافي. يعني عمرك انك تحلم انك تبيع سكن اقتصادي ب 50 مليون. ولهذا الواحد فاش يبغي يدير واحد الكريدي من البنكه خصو يفكر مزيان قبل ما يدير هذا الكريدي ويشوف واش انه يقد انه يؤدي ديك الاقساط البنكيه او لا، او لا واش داك الكريدي اللي غادي واش مخرجو ولا ما مخرجوش. واخر حاجه غنشوف شنو هما الحالات اللي كيتعفوا منهم الزبناء من اداء الاقساط البنكيه. اول حاله اللي هي حاله الوفاه، فاش واحد الشخص كيتوفى وكيكون شاري واحد الدار بالكريدي، هنا داك الشخص اللي توفى كيتعفى كليا من اداء الاقساط البنكيه، وكذلك الورثه ديالو كيتعفوا من هذه الاقساط البنكيه. ثاني حاله اللي هي الشركه في حاله افلاس. يعني الشركه فاش كتعلن انها دارت فايض، دارت في حاله افلاس، خصها غير تقدم اثباتات للبنكه باش كتعفى من اداء الاقساط البنكيه. واخر حاله اللي هي حاله العجز الجزئي ولا الكلي. بالنسبه للعجز الجزئي نفترضوا واحد الموظف دار واحد الحادثه ديال السير واللي الدليل اللي كيكتب بها يعني تفرع بها ولا تباراليزا منها وما كيقدش يكتب بها. دونك هنا خصو يمشي عند الطبيب المحلف باش كيحدد له نسبه العجز، وهذه نسبه العجز خصها تكون اكثر من 85% باش يمكن له يستافد من هذا الاعفاء عن اداء الاقساط البنكيه. اما في حاله العجز الكلي فاش واحد الشخص كيولي غير قادر مثلا على الحركه بتاتا، فهنا حتى هو كيتعفى من اداء الاقساط البنكيه. وكاين واحد الحاله خاصه بالنسبه للناس اللي كيعيشوا واحد الازمه ماليه، هاد الاشخاص هادو خصهم يتوجهوا للبنكه باش كيديروا دوموند كونسوليداسيون، يعني اعاده الجدوله. مثلا هاد الاشخاص هادو الا كان عنده واحد الكريدي ديال 20 مليون لمده 10 سنين وكيخلصوا واحد القدر المالي كل شهر، دونك كيمشيو عند البنكه باش كيديروا اعاده الجدوله. شنو هي اعاده الجدوله؟ مثلا هاد الاشخاص كانوا كيخلصوا واحد 3000 درهم لكل شهر وبقات له واحد العامين، او اللي يخلص مثلا غير 1000 درهم كل شهر ولكن لمده 3 سنين ولا 4 سنين. هذه هي اعاده الجدوله. اللي بغيت نقول لكم اخوان من هذا الشيء كامل بالنسبه للقروض البنكيه راه صعيبه شويه وفيها المشاكل. دونك الله يحسن العوان. كاين الواحد اللي كيكون مرغم انه يدير هذا الكريدي هذا، وكاين اللي كيكون عنده الاختيار. دونك الواحد قبل ما يدير شي كريدي خصو يفكر مزيان واش هذا القرض غيخرجوا ولا ما يخرجوش، ولا واش يقد يدير ديك الاقساط البنكيه في الوقت ولا لا. المهم على اين هذا الشيء اللي كاين. كنتمنى انني نكون فتكم شويه، وكنتمنى منكم انكم تسجلوا في القناه وتديروا اعجاب وتشجعونا بشي تعليق. وشكرا والسلام عليكم.